هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت وياكم في فيديو جديد. اليوم اشتريت المدرب البرتغالي الجديد، مدرب اسطورة طبعا، يلعب بالكرة الطويلة المضادة. هاي قدامكم طاقات زيادة نقاط الخبرة 400%. هاي طاقات المدرب، كرة طويلة 89، الكرة العرضية 80. هسه نجرب المدرب وياكم ان شاء الله ونشوفه خوش مدرب وشلون راح تكون طريقة اللعب. باوعوا الدفاع ويا هذا المدرب، باوعوا هسه متقدمين 5 لاعبين، شوف شلون راح يرجعون 4، لا راح يرجعون يصيرون 5 دفاع. دفاع كلش قوي هذا المدرب طبعا. شوف الأجنحة شلون ترجع. هاي الخطة اللي لعبنا بيها طبعا، تعليمات مثل ما موجودة. انفرادات عالمية كلش قوية. مدرب عالمي الصراحة. راح اخليكم ويا الفيديو، اذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وشكرا لكم. وكتبوا لي اذا اسوي لكم خطة على هذا المدرب اذا تردون.